السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة. كما وعدناكم خوتي أثاث الثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم درنا لكم يعني تخفيضات بزاف يساعدوكم خوتنا اللي راح تستفادوا منهم. خوتنا احنا تخفيضات تاعنا يعني كما يقول لك ماشي زعما شغل سمانة ولا نهار ولا 4 ايام ولا 5 ايام، يعني راح ندير لكم تخفيضات لمدة يعني شهر كامل. خوتنا اليوم جبنا لكم موديل كابايلو كما راكم تشوفوا فيه، يعني اللي راح درنا له تخفيضات، وكما يقول لك يعني ال design تاعو بزاف شباب اللي تحتوي على deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes. خاوتنا ال design تاعها كيما راكم تشوفوا فيه يعني تحفة ما شاء الله. le haut تاعها خاوتنا درنا لكم spot هنايا، تاج تاعها بزاف شباب، spot على الجهة اليسرى. خاوتنا الباب الايمن خاوتنا شوف ال design تاعو يعني خرج تحفة ما شاء الله. ال motif هنا في البيبان وسطاني خاوتنا في ال milieu، وعلى اليسار واش درنا على اليمين درنا على اليسار. خاوتي تفضلوا معنا كيما راكم تشوفوا درنا لها deux tiroirs تحت خاوتي كيما راكم تشوفوا فيهم، ال LED ثاني في ال bas تاعها. ندخلوا لداخل خاوتنا كيما وصفنا لكم من برا لداخل. بسم الله على اليمين فيها quatre étagères حاب يقول 5 دفات finition كيما راكم تشوفوا من برا من الداخل كيف كيف. في ال milieu خاوتنا 3 étagères 4 دفات، وال côté هذا خاوتي اللي درنا له les étagères. وعلى اليسار خاوتنا واش كاين على اليمين كاين على اليسار. نروحو le lit تاعها خاوتي، le lit تاعها كيما راكم تشوفوا فيه 1 60 sur 90 متر و60 على متر و90 خاوتنا. capitonnage تاعو خدمناه style يعني حاجة شابه في l'antitache، فيه ال LED في l'arrière، التاج تاعو تحفة ما شاء الله. l'encadrement تاعها خاوتنا كاع في l'antitache كيما راكم تشوفوا يعني حاجة قوة ما شاء الله. table de nuit تاعها خاوتنا هاي ليك تفضلوا معنا، درنا لها قاعدة زجاجيه بالبرونز، un tiroir لداخل خاوتي، finition تحفة ما شاء الله. فيها ال LED من تحت خاوتنا. نروحو coiffeuse تاعها خاوتي يعني اللي خرجت تحفة ما شاء الله، خدمناها style bureau كيما راكم تشوفوا فيها يعني حاجة قوة ما شاء الله. عندك فيها deux portes خاوتي كيما راكم تشوفوا plus tiroir، وفيها واحد secret اضربوا فيها لمحه خاوتي كيما راكم تشوفوا. وكما كنتم تشوفوا فيها خاوتنا يعني la chambre هذه ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتنا حنايا. السعر تاعها كان يواسي عائلة اثاث ثقة تعرفوا 16 مليون 800، درنا لها 14 مليون و800 مع النقل والتركيب 48 ولاية خاوتنا. وانتظرونا عشية ان شاء الله راكم رايحين تشوفوا chambre بزاف شابه خاوتنا بسومه شابه ثاني ما شاء الله، وفي الاثر toujours يعني قوة ما شاء الله. راح ندخلوكم هذا الشهر كامل خاوتنا كاع بالتخفيضات كما يقول لك، يعني دخلناكم بالتخفيضات وان شاء الله جيناكم بربح خاوتنا. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا، وبارطاجيو ال maximum خاوتي. احنا رانا لنا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. اثاث الثقة، اتمنى لكم يوم سعيد، سلام.